ماشي. عايشك. تعرف لهنا ماذا بيكم سيسوني، ها؟ منرفز على الاخر. تجي في بلاصتي خليك منرفز على الاخر وطايرت لي. شنو يا صحايبي؟ ياسر رانا لاهين ببعضنا على الاخر ياسر. يجيش بس ما كاش بجرب يجيش تيجي لحظة. تفضل ضحكهم انت. تفضل كمل. قاعدة سهلة. والله تفرج ياسر برجولية، ياسر لاهين ببعضنا على الاخر واللهوة معروفة كان على التوانسة. عمركم مشيتوا فرنساوي؟ ليه بفرنساوي؟ عمركم سمعتوا فرنساوية مشيت لصاحبتها الفرنساوية وقالت لها منين خذيتها السورية؟ ما تجيش هذه. سمعتوش السويسرية تلفتت لجارتها قالت لها اش طيبت اليوم؟ كان عنا نحن، كان عنا نحن اللهوة هذه موجودة، كان عنا نحن من قديم الزمان. انا كان نهار متعدي واحد تلفت قال لي على راب حالة معاك. ها شنو هي حالة معاك؟ تيزيني قال لي ماشية معاك على الاخر، شو الالفاظ حالة معاك وماشية معاك. سيبونا يا خويا، كل واحد يتلاف يروح. واحد تلفت لي في قهوة قال اش تعمل عربي في القهوة؟ اش نعمل؟ قلت له نستنى في واحد اخر باش يجي يتلهى بيا اكثر منك انت. ها فاش نعمل؟ حتى انت نوفل زاد نقص شوية من اللهوه، تلاقي في روحك. شو كل مرة نوفل كل مرة جايب لنا واحد لاباس لاباس، شو مدخلك فيه؟ لاباس طبيب انت؟ شو لاباس؟ هاي تخيل نهار تقول له لاباس تقول لك لا مانيش لاباس، اش باش تعمل له؟ باش تداويه؟ باش تلقى له حل؟ سايب علينا يا خويا، خلونا كل واحد يتلاقي في روحه، تو الامور تمشي. تعرفوش كيفاش؟ اعملوا كل الحكومة بتاعنا، هاي الحكومة ما قدوة للشعب، هاو اللي يعجبك في الحكومة بتاعنا ما يلاقي بحد. لا حتى روحه ما لاقي به. سمعتوش نهار وزير الصحة جا الواحد قال له صحتك لاباس؟ تسمع؟ ولا وزير التشغيل جا الواحد بطال يقول له شبيك بطال علاش ما تخدمش؟ سمعتوش وزير الداخلية نهار اتدخل في واحد اللي يعجبك فيه وزير الداخلية ما يتدخل كان في الداخلية. تي وحدات التدخل وما ادراك، وساعات ما تتدخلش. واز يا خويا من اللهو، واللهو هذه ولات في بلادنا تعرف شنو؟ كل خدمة، تلقى واحد مثلا يخدم طبيب، واحد حجام، واحد ميكانيكي عام ونص في ايديكم، واحد تلقاه تقول له واحد تقول له اش تخدم؟ يقول لك لهاي. نعم لاهي لاهي نخدم لاهي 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 من الاخر وعلى الاخر. ها ربي لهينا بحوايجكم، واذا كان ما كومش باش تتلاهوا بينا ربي لهينا بحوايجكم، وان شاء الله يا ربي ديما لاهين بيكم حتى لين تتلاهوا بينا، وكان ما تتلاهوش بينا وقتها عاد رانا باش نركزوا معاكم مليح ونتلاهوا بيكم بالكدا بالكدا. واضح؟ ونرجعوا لكلام شكسبير، يا لاهي بزرع الناس حط زرعك في الثنية. محمد العربي المازني.